بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. أهلا وسهلا بكم. قبل ما أبدأ الفيديو حبيت أشارككم معايا في اللقطة النادرة جدا وسبحان الخالق الأعظم، ربنا خلق الأمومة حتى في الحشرات. حبيت أوريكم حشرة المقص، وهي حشرة مفيدة جدا للتربة وللنباتات، وهي بتحافظ على بيوضها وبتخاف عليها. والنهارده الفيديو بتاعنا خاص برضو بالأمومة، ولكن الأمومة في الدجاج. وتعالوا مع بعض نتعلم إزاي نرقد الدجاج بطريقة صحيحة. ولكل المتابعين اللي كانوا بيتساءلوا عن وجود الزجاج على سور السطح بتاعي، فهو ده السبب، ان دجاج الجيران بيعدي وبياكل الزرع بتاعي، فلجأت للحيلة ديت، وبالفعل نجحت تماما في منع هذا الدجاج من العبور واكل المزروعات بتاعته. اما بالنسبة للرقاد في الدجاج، فيجب ان يعلم المشاهد ان خاصية الرقاد خاصية وراثية، فهي تورث من جيل لآخر. فهناك سلالات من الدجاج تتميز بخاصية الرقاد، مثل الواين دوت والرود ايلاند والرونجيتون والبلموس روك والدور كينج والاسترلوب. وهناك ما لا يملك تلك الخاصية، مثل الليجهورن والأنكوسا والمونوركا. أما بالنسبة للدجاج البلدي، فلأنه من سلالات وأنواع مختلفة، فهناك أفراد يحملون تلك الجينات. احنا عندنا الفرخة ديت نوت إنها ترقد على البيض، فاحنا سايبين لها البيض بتاعها. لسه بيها شوية عندي. شوف جايبها لك وجاي جايبها لك ويقول لك لعبني. وعايزه اوريكم الخزانه اللي بابا عملها جديد وهينقل فيها الفرخه. ما عملتش خزانه، عملت دبابه. خزانه بسم الله ما شاء الله، يعني انا اللي عملتها بايديا اهوت، ظبطتها وجبت لها اقوى نوع من انواع السلك، سلك متين جدا، ومتنتها خالص، وبابين جمال هم، حتى السلك قوي جدا. وفاضل بس اديها لون عشان امنعه من الصدى، عشان احافظ عليها اطول فتره ممكنه. ودي برضو بسم الله ما شاء الله قويه قوي. الفرخه اللي هترقد بقى يا جماعه حطها هنا، وانا فعلا جهزت لها المكان اهوت، جهزت لها المكان بتاعها وفرشته وعملت حاجز سلك، عملت حاجز سلك ما بين مكانها والمكان التاني، وهظلله خليه ضوء يعني مظلم، لان الدجاج اللي بيرقد بيحب يرقد في منطقه مظلمه. وفرشت كراتين عشان اعمل عزل، واعجز لها الصندوق بتاعها، ودي الاواني اللي هي الايه اللي هتاكل فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الفرخه ديت عندها علامات كل الرقاد، الريش من موقعه ريش، بترفض ان هي تقوم من على البيض نهائيا، حتى لو احنا اجبرناها على كده عشان الدجاج ما يضايقهاش. انا حطيت بيض في الصندوق الثاني، وفعلا بداوا يبيضوا فيه. البيض بسم الله ما شاء الله حجمه كبير، بيض نظيف باذن الله هينتج دجاج جميل، برغم ان انا عندي مفرخ الا اني حابب ان انا ارقد الدجاجه دي. فانا هلم البيض ده وهسيب البيضه اللي تحتها دلوقتي، وهجهز مكان الرقاد. يلا بينا يلا بينا. ام عبد الرحمن طبعا مجهزه البيض ده بقالها فتره. انا ما بحطش كل البيض بتاعي، انا بنقي البيض بتاعي. البيضه المتسخه اللي زي دي كده انا بستبعدها، ودي بيضه ملزوق عليها قطعه من القشور برضو بستبعدها. وهستبعد البيضه المشروخه، هستبعد البيضه كرويه الشكل، هستبعد البيضه الطويله اللي شكلها مش منتظم. البيض الصغير الحجم اللي زي ده هستبعده تماما.
ده بيفرخ برضو بس بيديني كتكوت ضعيف جدا. يبقى انا هحط البيضه كبيره الحجم نظيفه ذات مظهر جميل، دي اللي هحطها عندي في التفريخ بتاعي. عمر البيض ما يقلش عن 15 يوم. يبقى انا لابد ومهم جدا ان انا اكون حريص ان البيضه اللي هحطها تكون كبيره الحجم نظيفه، القشره بتاعتها سليمه، ما يزيدش عمر البيض عن 15 يوم باي حال من الاحوال. البيض لو قعد عندي متخزن اكتر من 15 يوم لا يصلح للتفريخ. كمان انا ما بحطش البيضه عندي في المبرد، انا ما بخزنش البيض نهائيا في المبرد. انا بحط البيض بتاعي في درج من الخشب زي ده، بفرشه بقطعه من الورق وبحطه في مكان مظلم، مكان مثلا في المطبخ او اي مكان، تمام. وما بستخدمش البيض الكراتين الموجود في الاسواق نهائيا في عمليات الترقيد. الناس اللي بتسالني بتقول لي هل بيض الكراتين الموجود في الاسواق بيصلح للترقيد؟ بيض الكراتين الموجود في الاسواق لا يصلح للترقيد لانه بيض غير مخصب. طبعا الديك عندي لازم انا اكون متاكد انه ديك خصيب ومخصب البيض قبل كده او سنه يسمح بالتخصيب، ودي طبعا اهم علامات وشروط البيض. تعالوا بقى نشوف الصندوق بتاع الايه، الرقاط بتاعي. صندوق الرقاط بتاعي من اهم شروطه ان تكون الفتحات بتاعته فتحات ضيقه. ليه فتحات ضيقه؟ لان الصيصان فور خروجها من البيضه بتحاول تطلع من تحت الام عشان تتجول في المكان وتبدا تاكل. لو في بيض لسه ما تفرخش تحت الام بتتبع الصوص الصغير او بتتبع الكتكوت الصغير اللي خرج وبتصيب البيض. لو في بيض ما فرخش ممكن البيض كله يفسد بسبب كتكوت واحد بس خرج بدري. تاني الكلام، يبقى اكيد الصندوق بتاعي اتاكد ان الصندوق بتاعي الثقوب بتاعته ثقوب ضيقه والمسافه بتاعته مسافه عاليه. الصوص الصغير او الكتكوت الصغير ما يقدرش يقفز من خارج الصندوق او يخرج من خارج الفتحات لحد البيض كله ما يتفرخ، لحد البيض كله ما يتفرخ وتخرج جميع الصيصان. لان الصوص الصغير لو طلع بره الصندوق الام بتتبعه وبتسيب بقيه البيض. تعالوا بقى نجهز الصندوق مع بعض. انا بجهز الصندوق، هفرش قاع الصندوق باي قطع من الكرتون او قطعه من القماش، وده مهم جدا، مهم جدا يا جماعه. هفرش قطعه من الكرتون او قطعه من القماش وهحط كميه وافره من القش، ولازما القش يكون جاف تماما وما فيهوش اي نوع من الرطوبه، والكميه تكون كميه كبيره. لان القش ده هو اللي هيحفظ درجه الحراره تمام. هعمل فجوه في المنتصف وهبدا بقى ارص البيض بتاعي. زي ما قلنا هختار البيض الممتاز، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 بيضة، وهشوف البيضة اللي تحتيه. مش هزود عدد البيض عن 15 بيضة أو حسب حجم الدجاجة. ما نطمعش ونحط بيض كتير يقوم البيض الدجاجة ما تقدرش تدفيه كله ويحصل عندي موت في الأجنة داخل البيض. يبقى أنا أتناسب حجم البيض وعدده يتناسب مع حجم الدجاجة. اما المكان بقى المخصص للترقيد زي ما انتم شايفين مكان محكم. طبعا الخزانه عملتها كويسه جدا ومتنتها، واتاكدت تماما ان العرسه مش هتقدر تخش جواها نهائيا. تمام، المكان ممتاز مفروش، حاطط ورق كراتين. احط الصندوق في ورق الكراتين، فوق ورق الكراتين. على فكره العزل الحراري ده مهم جدا يا جماعه. في مكان دافي
العلافة بتاعت الدجاج بتاعه، احط لها علف من اجود انواع العلف. احط لها علف من اجود انواع العلف، واللي ما اللي بيجهز العلف عنده في البيت يحط لها الخلطه الممتازه الغنيه بالبروتين وغنيه بالكربوهيدرات، لان الدجاجه في الوقت ده بتنتج كميه كبيره جدا من الحراره، وبكون حريص ان العلف يكون جاف عشان ما يفسدش. ودي الدجاجه بتاعتي اللي قررت انها تبقى ام. طبعا هي رافضه، بتدافع عن البيض بتاعها ورافضه انها تكون نهائيه. طبعا هنلاحظ هنا ان هي البطن فارغ من الريش خالص عشان تقوم بتدفئة البيض بصورة ممتازة. البطن فارغ من الريش اهوت. في البداية لازم اخلي الدجاجة بتاعتي او الفرخة بتاعتي هادية جدا، بهديها عن طريق ان انا بغمي عينيها في البداية، وبعد كده بحطها في المكان اللي انا هخصصه للبيض، ولازم اعرفها ان هنا في بيض. بس بعد مرور ساعة أو اتنين الدجاجة رفضت تماما الركود على البيض نهائيا، فأنا لجأت لحيلة بسيطة جدا. أنا غطيت ثبت البيض بقطعة من القماش وحطيتها تحت قطعة القماش، ودي طريقة سهلة وبسيطة إن أخلي الدجاج الرافض على الرقاد في المكان الغريب، لأن رفضت المكان، هي رافضة المكان، هي خايفة من المكان. فأنا غطيت الصندوق بتاع الرقاد بتاع قطعة من القماش وحطيتها تحتيه. وريها لنا هي هنا مع البيضة. فهترقد عليه باذن الله بقى خلاص. مجرد ساعتين بالظبط وهشيل قطعه القماش وهي خلاص بقى ترقد على البيض. انتهى. وبالفعل بعد فتره، بعد حوالي مرور 3 ساعات رقدت على البيض فعلا، بعد ما ظلمنا المكان وجهزناه، والحمد لله تم الرقاد بنجاح. وزي ما انتم شايفين لمت البيض كله تحتيها، الحمد لله رب العالمين. وبإذن الله مع بعض في انتظار خروج الصيصان. وفي نهاية الفيديو أتمنى ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد إن شاء الله.